بعد الانعتاق من قوقعتها عند شاطئ يوناني، تخرج السلحفاة الصغيرة من البيضة على الرمال قبل المسارعة نحو البحر في بداية رحلة محفوفة بالأخطار لا تصمد خلالها سوى سلحفاة واحدة من كل 1000. سجلت منظمة أرخيلون أكثر من 2500 عش لسلاحف كاريتا كاريتا في خليج كيباريسيا هذه السنة، ما يعني أن هذه المنطقة للسنة الثانية تضم أكبر تجمع لأعشاش هذه السلاحف في البحر المتوسط. تنتشر منظمة أرخيلون التي أسست في العام 1983 في أكثر من 12 منطقة محمية في اليونان تبيض فيها السلاحف، ويعالج مركز الإنقاذ التابع لها السلاحف بعد تعرضها لإصابات بفعل صنارات الصيادين أو بقايا البلاستيك. منذ العام 1994 وحتى الآن عالجنا أكثر من 1100 سلحفاة، حررنا أكثر من 56% منها وأعدناها إلى بيئتها الطبيعية. وفي العادة تعود أنثى السلاحف إلى الشواطئ التي ولدت فيها لتبيض بدورها لدى بلوغها سن 20، وهي تلقي بيضها بواقع مرة كل 2 إلى 3 سنوات. وتشير تقديرات الاتحاد الدولي لحفظ الطبيعة إلى وجود ما بين 36 ألف أنثى بياضة و67 ألفا في السنة حول العالم من هذا الجنس المهدد، والذي يعاني وضعا أكثر دقة في المحيط الهادئ والمحيط الهندي.